اموره. هذا الفيديو اللي شفتوه بال 2006. انا مثل العادة. شوفوا. Turkish coffee ولا شوكولا. مسلسل سوري بال 2006 هذا انعمل. يعني نحن ما بنصير على اساس مثقفين كسوريين حتى نقول شوكولامو. نضال الاحمدي ام بلاجم، بلاجمك بلاجم الجمل، امي كانت تعمل لك قغوب الشحاطه. عندنا عيله بسوريا اسمها الغراوي، من 121 سنة صنعت الشوكولاتة، يعني قبل ما تكون لبنان موجودة على الخريطة. عندنا بقداش، بقداش امريكا والبيت الابيض والكونغرس الامريكي هذا ما بعرف شو اسمه بيعرف بقداش. لبنان كان ما كانت موجودة على الخريطة، مع احترامنا لكل الشعب اللبناني، قسما بالله في شباب لبنانيين واخواتنا ورفقاتنا لبنانيين على العين والراس، بس انت لهلتك اكيد زعلانة لان كنت صغيرة كانت امك تقاغي لك بالشحاطه عشان بلازمك بلازم ما بدنا نغلط هلا بالكلام كثير. قال والله شو كلامه، نحن سوريين وبنحكي سوري وبنفتخر وبنعتز بلغتنا، مو بنتصنع بالاجنبي والفرنسي و bonjour وحنجور. اصلا نحن اللي بيقولوا bonjour والكلام هذا، اللي بيقول لي bonjour بقول له حنجور، بنتمسخر عليكم. نحن لغتنا عربية، واللغة الشامية معروفة واللغة السورية معروفة. لنا 12 سنة بالغربة عم نحكي سوري، ما غيرنا كلامنا، ما بنحكي غير سوري ونفتخر بكلامنا السوري. روحي شوفي اصلك انت وفصلك من وين. روحي روحي الله ياخذك. نضال الاحمدي، اساسا انا بعرف اسم نضال اسم شاب، انا كيف هيك اسم بنت؟ قال شوكولامو، بعدين ما شوكولامو، شوكولامو مو هيك بتنقال. بدنا نعلمك، بنعلم نحن الثقافة، نحن اللي صدرناها يا نضال الاحمدي. بلازم الجمل، بلازم الجحش مو الجمل، حرام الجمل في نخوة، انت ما فيك نخوة.